14 12 2013، قصف عنيف على بلدة دار كبيرة وحالة رعب في بلدة دار كبيرة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر يا شباب. بلا تجمع يا شباب، ما في شيء بالروضة، ما في شيء، ما في شيء بالروضة، روحوا ما في شيء. الله أكبر.